اقول لك ابني، انت اللي جايين يخطبوا لك بنتنا؟ اي عمي، واني قدها وقدود، اني يسراوي بس لعبي كله يمنه. زين انت ما قلت لي حضرتك ايش تشتغل؟ والله عمي بصراحة انا اشتغل منجم مال الماز. منجم الماز؟ لان هذا المنجم وين صاير؟ ببغداد عمي، بالعلاوي، مو اول متلوف ثاني متلوف، كأنك رايح للرواد. امشي كذاب، قم. وين اكو منجم مال الماس بالعراق؟ يا عمي لعد هو وين اكو شغل بالعراق حتى تسمر علي وتسالني هيك اسئلة؟ يعني انت ما تشتغل؟ بي عمي ان شاء الله اشتغل على بختك، اصلا انا ابو الشغل، انا شو وقت ما تجيني تلقاني دا اشتغل. يدفضني وقول لي ايش تشتغل؟ بصراحة عمي انا الصبح اشتغل ويا خالي، والعصر ادور على شغل. حلو، زين خالك ايش يشتغل؟ ها خالي الصبح يدور على شغل والعصر يشتغل وياي، كرف ما لحق. لك دقوم، الله يطيح حظك وحظ خالك. ارجوك لا تغلط على خالي، انت مثل خالي هم حديقة بشرش بيها مي.